لا بالفعل الشغل صح من سوني اللي طلعوا لنا السماعة الجديدة اللي أفضل وأصغر وأحسن، وأيضا من نوكيا اللي قاعدين يعطوا وعود إن شاء الله يكونوا قدها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. ونعم الاثنين هذول قاعدين يطوروا أمور كثيرة، بس لحظة أول شيء أوكي. هذا لون حلو، هذا من المطبخ جاي، لون الغطاء من جد جاي من المطبخ. الجوال حق نوكيا ما أدري مين اللي أعطاهم نصيحة يحطوا هذا اللون على الكفر، ولكن كذا جميل. مطبخ كذا جميل، سيراميك مطبخ كذا، الجريس صح، كذا لون الجريس صح. بس كذا طلع بخاطري بداية الفيديو. تتفقوا معاي ولا لا يا جماعة؟ اعطوني في التعليقات، وهذا اهم فيديو حتشوفوه اليوم عشان تختاروا هل تشتروا سماعة سوني الجديدة او هل تشتروا جوال الاكس 20 من نوكيا. فمن باب التذكير برضو اعطونا لايك وخليكم مشتركين في القناة وفعلين التنبيهات وكل جديد اول باول. خلوني ابدا اول شيء بسماعات سوني. الجيل الجديد من سماعات سوني طلع، وهي سماعات لاسلكية ان اير دائمة العزل. لحظة خلينا نتذكر الماضي، هذه النسخة الماضية، والحين النسخة الجديدة أصغر بمقدار 40%، وهذا أمر جدا كويس. والسماعة نفسها حجمها أقل ب10%. طبعا الحجم أصغر، ولكن البطارية بنفس كفاءة النسخة الماضية وأفضل شوي. وحدة مضخم الصوت في كل سماعة تجي بحجم 6 ملم مع استجابة ترددية بمقدار 20 هرتز إلى 20,000 هرتز للبلوتوث، والبلوتوث 5.2، ويعتبر شيء مرة كويس، يمكن اقتران أكثر من جهاز في نفس الوقت على نفس هالسماعات. والكثير سماها ملكة العزل، أنت بالفعل تنعزل عن اللي حولك بسماعات داخل الأذن. أمر مرة كويس وتطبيق مرة ممتاز ومميز بذكره خلال الفيديو. بس أرجع لموضوع العزل وأقول إنه في جيل جديد للعزل وصار أفضل مع معالج V1 المطور من سوني اللي يحسن أداء العزل مع توفير أكبر في الطاقة اللي هي البطارية. أيضا يوجد ميكروفون ثنائي في كل سماعة، وظيفته التقاط أصوات العزل والتحكم فيها على حسب رغبة المستخدم. بمعنى آخر المايك المخصص للأمبيانت ساوند، الصوت المحيطي، فتقدروا تعيشوا بجو أنكم تسمعوا اللي حولكم أثناء وضعكم للسماعة، فبالتالي ما تنعزلوا بالكامل. وأيضا في أنماط سوني برضو حطوها في السماعة، قد جت بسماعات مميزة سابقة. تقنيات زي الهايرز أوديو الوايرلس، مما يعني أنه حتمكنكم من تشغيل ملفات صوتية بجودة عالية عن طريق الشبكة اللاسلكية، عن طريق اتصال اللاسلكي. هالأمر يعتبر جيد لأنه كانت سماعات سلكية فقط نوعا ما إلى فترة هي اللي قادرة على الهايرز أوديو. برضو السماعات تدعم تقنية اسمها DSEE، هي Digital Sound Enhancement Edge، باختصار تقنية تاخذ الملف الصوتي وتحسن الجودة على حسب نوع الصوت الجاري تشغيله. السماعات برضو تدعم خاصية Speak to Chat، هي ان السماعات توقف المحتوى تلقائيا وتفعل نمط الامبيانت بمجرد ما انتم تتكلموا وانتم لابسين نفس السماعة. يعني انتم حاطين سماعات، واحد جاء قاعد يسولف معاكم، بمجرد ما تبدأوا تسولفوا معاه المفروض النمط هذا يبدأ بالعمل. السماعات برضو تحمل ميكروفون مصمم لالتقاط الصوت من فم المستخدم فقط، مما يعني انه حتلتقط الكلام كلمة. هذا الشيء بيعطي جودة جيدة جدا للمايك. السماعات تدعم الاختصارات بالنقر على السطح، نقرة على السماعة لليسار لتبديل بين وضع العزل ووضع الامبيانس اللي هو المحيطي، او النقر المطول لدخول في وضع الامبيانس المؤقت، او النقر على السماعة اليمين للتالي، وغيرها من الاختصارات اللي تقدروا تخصصوها على مزاجكم عن طريق تطبيق سوني هيدفونز كونكت. حلو ان تطبيق هيدفونز كونكت في كل ما يربط سماعات سوني من مختلف الفئات العالية بنفس المستخدم، سواء على الايفون او على اجهزة الاندرويد، كله التطبيق يعمل بشكل جدا ممتاز، وهذه ميزة تحسب له. التطبيق يتيح لكم الكثير من الاعدادات والخيارات، مثل امكانية تخصيص نمط الامبيانت باعدادات متعددة، تخصيص الامبيانت لالتقاط صوت السيارات الحافلات فقط، او تخصيص الامبيانت لالتقاط الصوت البشري بس. فلو كنتوا تمشوا في الشارع وانتم رايحين الدوام وتجوا، السيارات والحافلات بتفيدكم، تعرف انه في سيارة جاية وما تسهو انتوا تقطعوا الشارع. بس الامر هذا ما يحتاج الناس اللي عايشين داخل المدن يروحوا يجوا اصلا بالسيارة، يحتاجوا لما اشخاص في مكاتبهم يسولفوا معاهم هالنمط يحتاجوا اللي هو حق يسمعوا صوت اللي حولهم، الاصوات البشريه. وايضا من خلال التطبيق يمديكم تعرفوا حجم راس السيليكون المناسب
لأذنكم. داخل العلبة يجي سمول ولارج والميديوم مركبة. ونصيحة دائما احرصوا على اختبار السماعتين، قد يكون هنا سمول وهنا لارج من ناحية قطعة السيليكون، فاختاروا وبتحصلوا على شيء مرة رائع بإذن الله من ناحية هالقطعة وراحتها بالأذن مع الوقت. بالنسبة للميكروفون فهو فعلا يقدم أداء جيد ويعطي صوت واضح في المكالمات، وأيضا في التسجيل حتى أيضا من ناحية عزل الصوتي قدم أداء جيد. الفرق بين هذا العزل وعزل الجيل السابق يعتبر طفيف، وممكن يفرق مع ناس وناس لا، على حسب كذا حساسيتهم وأذنهم ووضعهم. ولكن فعلا أكثر شيء حسينا إنه فرق هو تجربة الحجم. حجم السماعات صارت أصغر بكثير من المرة الماضية، وهنا في سهولة في أخذها وفي التنقل معها، وبصراحة شيء مرة كويس. حتى تصميم السماعات صار مناسب أكثر للأذن من تصميم السابق. وأيضا السماعة مقاومة للماء بمعيار الIPX4. السماعة تعطيكم 8 ساعات من الأداء، ومع استخدام العلبة حتعطيكم مجموع 24 ساعة، مع العلم أنه شحن 5 دقائق بيعطيكم 60 دقيقة من الأداء. وطبعا الشحن عن طريق منفذ USB Type C، وبرضه تدعم الشحن اللاسلكي بتقنية الشي. جتني في علبة رايقة لأنه أوكي يحبوني، جتني بعلبة رايقة. فالعلبة رايقة جاء فيها نفس الحافظة الجلدية اللي هي بصراحة حركة، ويعطيهم العافية سوني. العلبة هذه ما تنباع، ولكن أتمنى أن توجد اكسسوارات كثيرة لنفس السماعات منها تسهل على المستخدمين تجربتها. طيب بالسعر كيف وضعه؟ السماعة بحوالي 1000 ريال، وأمامكم السعر بالعملات الأخرى. تجي باللون الأسود واللون الفضي واللي هو معي. قلت جراي بداية الفيديو صح؟ هو جراي ما هو بفضي، جراي ولا بيج؟ ايش رأيكم؟ احسن من المطبخ. الجوال هذاك روعه، بس اسلوب الكفر حق المطبخ ذا ما عجبني. المهم شيء اخر لازم اذكره عن السماعه، انه الصندوق يجي فيه السماعات وعلبه سلك USB A الى USB C، وايضا الرؤوس الثلاثه اللي ذكرتها قبل شوي. وبرضه الجدير بالذكر ان السماعات ما تحمل اي مواد بلاستيكيه، حيث تم استخدام الكثير من المواد المعاد تدويرها في تصنيعها. هذا امر سوني بدأت تركز عليه، وكويس ان اليابانيين يسووا هذا الشيء. طيب اختصر لكم وش الشيء الكويس وش الشيء اللي مو كويس بهالسماعه. ابدا بالكويس والايجابيات: صوت بجوده ونقاء عالي، حجم مناسب وتصميم عملي، دعم التطبيق للتحكم في الكثير من الخصائص. الاشياء اللي ما عجبتني السعر مرتفع، ممكن ما يكون مناسب للجميع، ولكن هالجهاز بيأديكم على اكثر من جوال سواء اندرويد iOS او حتى اجهزتكم المنزليه الاخرى اللي فيها نمط السماعه اللاسلكيه. ميزه السبيك تو شات ممكن ما تكون جدا عمليه في بعض الاحيان، هي تحتاج شويه تعود، وممكن تكون افضل، ونتمنى هذا الشيء مع تحديثات قادمه مع نفس هالسماعة. وتظل ميزة جدا ممتازة. ولازم أذكر بأن التحديثات تيجي كثير على السماعات من التطبيق، فإذا أنتم حارمين نفسكم أنه دائما بين فترة وفترة تفتحوا التطبيق، افتحوا التطبيق بتلاقوا فيه تحديثات إلا ما تلاقوا فيه تطورات وخصائص تضاف على سماعات سوني. والحين أنتقل للإكس 20 من نوكيا. أول شيء يعطيهم العافية نوكيا إن أرسلوا لي هالجهاز عشان أختبره، وبالفعل أتكلم على أشياء عجبتني وما عجبتني، وبسهل عليكم التجربة وأيضا قرار الشراء. النوكيا إكس 20 جوال فئة متوسطة اقتصادية، ولكن يدعم ال 5G. يجي بتصميم بلاستيكي من الخلف، يجي بواجهة مطفية منحنية مع دائرة تحتوي على الكاميرات الخلفية، وهي بالتعاون مع زايس. الواجهة الأمامية أكثرها شاشة مع ذقن في الأسفل عليه شعار نوكيا. الجهاز جاء مع الكفر حق اللون ذا اللي من بداية الفيديو قاعد أتكلم عليه. قولوا لي رأيكم، هذا اللون حلو ولا لا يا جماعة؟ سماكة الجهاز 9.1 ملم، تعتبر عالية نوعا ما. وزنه 220 جرام، ويعتبر ثقيل مقارنة بالجوالات اللي من نفس هذه الفئة، ولكن يمكن الخصائص تعوضنا. فخلينا نبدأ بالمعالج. المعالج هو الكوالكوم سناب دراجون 480 5G، 8 تنوية، دقة تصنيع 8 نانومتر، والمعالج الرسومي الأدرينو 619. في اختبار الجيك بنش 5 عطى 510 نقاط في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 1522 نقطة، وأمامكم مقارنة بينه وبين جوالات أخرى من نفس هذه الفئة. تجربة لعبة ببجي اشتغلت بسلاسة ونعومة ممتازة على الإعدادات العالية بدقة ال HD. البطارية سعتها 4470 ملي أمبير، تدعم الشحن السريع بقدرة 18 واط. حجم الشاشة 6.67 إنش بدقة الفول HD بلس 2400 في 1080، وهي من نوع ال IPS LCD. مسماها البانش هول ديسبلاي. تشبع الألوان في الشاشة مقبول، وبشكل عام تؤدي الغرض. وعلى فكرة تردد الشاشة 60 هرتز، ويعتبر منطقي جدا على هذه الفئة. نوكيا إكس 20 يمتلك 4 كاميرات خلفية، وزي ما ذكرت أولا هي بالتعاون مع زايس. الكاميرا الأساسية عريضة تجي بدقة 64، الثانية عريضة جدا تجي بدقة 5 ميجا بكسل، الثالثة لتصوير الماكرو بدقة 2، والكاميرا الرابعة للعمق بدقة 2 ميجا بكسل. الأمامية حقة السيلفي
32 ميجا بكسل. هالكاميرات ما تفيد شيء إذا ما جربناها، ففي التجربة العدسة الأساسية تقدم تفاصيل جيدة، وأيضا سحب الإضاءة مرضي مع ألوان مائلة للبرودة، وقد تختلف الألوان بحسب نظام معالجة الصورة وبحسب الظروف المحيطة. في الزاوية العريضة جدا التفاصيل اللي تقدمها نوعا ما أقل جودة ولكن جيدة إذا كانت الإضاءة الموجودة جيدة. تميل البرودة بشيء بسيط ولكن مجملا العدسة تؤدي الغرض. الجوال يدعم التقريب حتى مرتين باستخدام العدسة الأساسية، وحتى 8 مرات ولكن باستخدام السوفت وير اللي هو البرمجيات. هنا الجودة حتكون أقل لأنه التقريب رقمي وليس فعلي. في تصوير البورتريه التخبيش جيد والعزل بين الجيد والجيد جدا، وفعلا مع خوارزميات جوجل صور البورتريه دائما نتائجها ممتازة، وكويس انهم ما غيروا على خوارزميات جوجل بهالكاميرا واستخدموا اندرويد 1 اللي بقول عنه بعض التفاصيل بعد شوي. تصوير الفيديو بدقة الفول اتش دي و30 او 60 اطار في الثانية يقدم جودة بين الجيدة والمقبولة. معالجة الألوان متذبذبة، أحيانا باردة وأحيانا كذا دافية. برضه يدعم تصوير الفيديو بالكاميرا الأمامية بدقة 1080 وبرضه يا 30 أو 60 إطار في الثانية. الجودة مقبولة والألوان جيدة. وما أنسى أذكركم بأن الإضاءة اللي حولكم تلعب دور كبير في الجودة حقت الصور وأيضا الفيديوهات. في تصوير الكاميرا الأمامية يقدم نتائج جيدة، وفي البورتريه يقدم صور جميلة وبرضه مرضية. الذاكرة في هالجهاز 8 جيجا بايت، السعة التخزينية 128 جيجا بايت. الجوال يدعم تشغيل شريحتين أو شريحة مع كرت ذاكرة من نوع المايكرو اس دي. نظام التشغيل الاندرويد 11 وهي خام من جوجل وبسيط جدا وخفيف، والشيء المميز انه مدعوم من جوجل بتحديثات الى 3 سنوات، وهذه احد المزايا الكويسة مع هالجهاز. الجوال ايضا يدعم البلوتوث 5 والواي فاي بالتردد الثنائي، والجهاز يمتلك مستشعر للبصمة مدمج في زر التشغيل، وبعد التجربة عطى استجابة ممتازة وسريعة. وبرضه يدعم فتح القفل باستخدام الوجه، لكن صور عادية مو 3D فما أنصح فيها أبدا. محتويات الصندوق غلاف بصراحة بخامة جيدة ولكن لون لكم عليه، وكيبل الشحن، وأيضا على حسب الدولة بتلاقوا موجود شاحن أو مو موجود. عندنا سعر الجهاز 1299 ريال، وأمامكم العملات الأخرى. وألخص الحين الإيجابيات والسلبيات من ناحية الجهاز. الإيجابيات: دعم ال 5G، بطارية بسعتها كويسة لهذه الفئة، وأيضا لو تكلمنا على دعم ل3 سنوات كتحديثات، شيء مرة ممتاز. أما الأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل، فالشاشة دقتها ما هو بذاك الشيء الخرافي، وأتوقع أنه هالأمر بيلعب دور جيد مع استدامة البطارية. وبرضه شيء ثاني من ناحية الصور، لا تتوقعوا ذاك الصور الخرافية الرائعة. كويس انه معالجة جوجل موجودة بهالصور، وهذا امر حسن. وكذا عرفتكم على هالجهازين، وتخيلوا مدى التقنيات اللي في هالسماعة اللي خلت سعرها مقارب بتقريبا 250 ريال، 80-70 دولار لنفس الجوال. نعرف انه كل واحد من هذول قد يكون استثمار مناسب لاحد منكم اللي قاعد يتفرجوا، واتمنى اني اعطيتكم المزايا واعطيتكم ايضا العيوب لكل واحد من هذول الجهازين، وكذا تقدروا تختاروا الشيء الافضل لكم. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. كل ما اشوف اللون اوخر الجهاز. وايضا خليكم فعالين التنبيهات، واشوفكم في مراجعات جايه. السماعات ذي جدا كويس، تطور فيها كذا يعني، معليش يعني في فرق يا جماعه، في فرق. اشوفكم على خير.